آه يا ألفيرا، لو كان تقبلي تتزوجي بيا نعيشك معيشة ولا في الأحلام، نعيشك معيشة ما حصلتش. نديك لباريس صباح نسقهواو ونتعشاو العشية في مارساي، نديك l'Espagne، نديك ميامي، نديك les Maldives، les jet-ski، عليك risqué، les hors-bord، مالي ومال بويا ونزيد الدين، نكاسي بونكا على جالك، نتمشى à pied حتى لتيميمون على جالك. قبلي بيا برك s'il te plaît، s'il vous plaît، قبلي بيا الفيرا، قبلي بيا الفيرا. ماثيو، على بالك انا باش نقبل بيك واش لازم؟ تفضلي. لازم تشري لي فيلا في بالي. ده مكان. في عرسنا تشري لي un sac Hermès. نشري لك 10 سيكان. sac تاع Kylie Jenner. نشري لك 50. ايوه، ونزيدو نعيشو كي كريستيانو وجورجينا. Justement، راني شريت l'immeuble اللي ساكن فيه كريستيانو في السعوديه. Oui، راك ياك راح يلعب في l'équipe de football تم. انا شريت l'immeuble اللي مقابله مع عند الامير وراني معاك. كريستيانو رونالدو يولي جارك، تسقهوي معاه صباح وتزيدي تشوفيه العشيه. جورجينا تولي صديقتك. ما تحلبيهاش بزاف les stories ومنا. عيطوا لكريستيانو رونالدو. عيط له، عيط له. Très bien، très bien. راه يونطريني، كتب لي message قال لي راني نونطريني. Alors كي كمل les entraînements نعيطوا له. نبين لك باللي كريستيانو رونالدو صاحبي، c'est un ami intime à moi كريستيانو رونالدو. Oui، راكي تشوفي التريكو اللي راني لابسو. OK. هو اللي بعثه لي. صح. Oui، ما شباب. C'est sa marque. وقتاش نتزوجوا؟ كي وقت ما تحبي. OK.